750 ألف دينار فقط. هذه غرفة نجارة عراقية 100% متوفرة حاليا داخل شركة التحفة للأثاث العراقي، والسعر مناسب جدا. السعر 750 ألف دينار فقط. هذه الغرفة نجارة عراقية 100%. هذا التقطيع الداخلي للكنتور، طبعا رفوف مكثفة ضايفين به. هذا بورة علاقة، هذه رفوف. الأبواب الأخيرة أيضا رفوف. طبعا التقطيع الداخلي حسب طلب ورغبة الزبون، أي شيء تحبون نقدر نضيف لكم رفوف أو تعاليق حسب الطلب. هذا الزاوية تجي بهالشكل، وهذا الكنتور يجي ست أبواب، طابقين ملحق مثل ما جاي تلاحظون. هذه الغرفة مثل ما ذكرت لكم تكون نجارة عراقية 100%. هذا الكنتور يجي بهالشكل، ست أبواب، طابقين ملحق. الوجه صاج طبيعي 4 ملم، الداخل أيضا صاج طبيعي 4 ملم. الظهر شرشوبة شد براغي، والقاعدة بلوك صاج 14 ملم. هذه الغرفة تزقام وشغلها درجة أولى، وطبعا هذا خشب يكون خشب جاوي. الكل يعرف بخشب الجاوي انه هو افضل انواع الخشب. هذا كل الدنك والقواطع يكون خشب جاوي، داخل وخارج صاج طبيعي 4 ملم. هذا ميز مراية يجي بهالشكل، هذه القوة والمتانة. هذا الكنتور، هذه قوة ومتانة هذه الغرفة. هذه الغرفة نجارة عراقية 100%. القاعدة تكون بلوك صاج 14 ملم. لاحظوا هسه انا داخل الكنتور، لاحظوا طبعا كل الحجل يجي جاوي مثل ما جاي تلاحظون، خشب جاوي. هذا خشب الجاوي هو من افضل انواع الخشب. سعر هذه الغرفة 750 الف دينار فقط. الاولوية الاسرع بالحجز. اي سؤال، اي استفسار، مراسلة الصفحة او اتصال على الرقم اللي موجود بالفيديو. تحياتنا لكم، شركة التحفة للاثاث العراقي.